يا دكتور يا دكتور، اتفضل. الحقني يا دكتور، انا عايز الدواء اللي في الروشتة دي يا دكتور. دواء ايه؟ الحقنة دي يا دكتور، بسرعة يا دكتور، لحسن الواد في المستشفى هيموت يا دكتور. واد؟ واد مين؟ ابني يا دكتور، ابني، مراتي ولدت قبل الميعاد يا دكتور، والواد خارج مش عارف يتنفس يا دكتور. حقنة وابنك ومراتك؟ بسرعة يا دكتور، بسرعة يا دكتور. السلام عليكم، معكم محمد جلال من برنامج الصيدلي الشاطر. في كده مرض من الأمراض ممكن يحصل للأطفال اللي بيكونوا مولودين قبل ميعادهم، اسمه respiratory distress syndrome. المرض ده بيكون الطفل مش عارف يتنفس، يعني بيخرج من بطن الأم كده مش عارف يتنفس بسبب إن هو ما عندوش حاجة اسمها pulmonary surfactant. علشان تفهم كلمة pulmonary surfactant وإيه المشكلة اللي عند الطفل ده، تعالى كده نتذكر مع بعض أيام السيوتكس والفسيولوجي. نبتدي بالسيوتكس. أول حاجة في مصطلح اسمه surface tension، يعني التوتر السطحي. معناه هو قابلية السطح ان هو ينكمش لأقل مساحة ممكنة. تعالى كده معايا، تعالى معايا نتذكر أيام الماضي. عايزك تتخيل معايا كده ان انا جبت كوباية وحطيت فيها مية. هذه الكوباية وادي جزيئات المية، ووتر، وهو في هواء، اير. اللي هيحصل بقى ايه؟ جزيء المية ده هيعمل رابطة هيدروجينية، هيدروجين بوند مع جزيء المية دي، ومع دي، ومع دي، ومع دي، وده هيعمل برضو مع دي، ومع دي، ومع دي. ده هيعمل ايه؟ هيدروجين بوند. ده اسمه كده ايه؟ كوهيسيف فورس، رابطة ما بين مادتين من نفس النوع، اللي هي في الحالة دي ووتر مولكيول ووتر مولكيول. دي بتكون أكبر من، يعني قوة الترابط ما بين جزيئات المية وبعضها بتكون أكبر من قوة الترابط ما بين جزيئات المية والهواء، اللي هي اسمها adhesive force. عملية تكوين الروابط الهيدروجينية بين جزيئات المية وبعضها، وإن الكوهيسيف فورس تكون أكبر من الأدهيسيف فورس، هو ده السبب في حدوث ظاهرة السيرفس تنشن أو التوتر السطحي. واللي بسبب الظاهرة دي ممكن حاجة مثلا زي فراشة تطفو على سطح المية على الرغم من إن كثافة الفراشة أكبر من كثافة المية. أو ممكن لو حطيت كده دبوس بالراحة على كوباية مية هتلاقي الدبوس بيطفو على سطح المية على الرغم برضو من إن الكثافة بتاعة الدبوس أكبر من الكثافة بتاعة المية. طيب تعالى بقى كده نتذكر أيام الفسيولوجي. تعالى تعالى، عايزين بقى نرسم الألفيولاي، اللي هي الحويصلات الهوائية. معلش هو الرسم زبالة، بس نستحمل بعض عشان خاطر نفهم الكلمتين. هنا كده بيكون في ووتر لاير، وهنا بيكون في جازز، غازات. وظيفة الالفيولاي جاز اكستشينج، غازات تطلع وغازات تدخل. هنا جاز اكستشينج، غازات تطلع وغازات تدخل. اللي بيحصل هنا نفس اللي بيحصل في الكوباية. هنا في ايه؟ جزيئات مية، فجزيئات المية دي هتعمل مع بعضها ايه؟ هيدروجين بوند. هيبقى عندي كوهيسيف فورس اكبر من الادهيسيف. طبعا ده هيخلي ان انا يبقى عندي سيرفيس تنشن، هيبقى فيه collapsing pressure. collapsing pressure. collapsing pressure ده هيطرد الغازات بره. طبعا هو احنا مش عايزين يحصل كده، احنا عايزين يحصل ايه؟ تبادل للغازات، غازات تطلع وغازات تخرج. احنا مش عايزين الغازات ايه؟ تخرج بره كده، لا احنا عايزين تطلع وتخرج، تدخل وتطلع، تدخل وتطلع. عايز يبقى فيه تبادل للغازات. عشان كده ربنا خلق لنا حاجة اسمها pulmonary surfactant، بتفرز عن طريق type 2 alveolar cells.
طيب البلمونري سيرفاكتنت ده بيعمل ايه؟ بيقلل من السيرفيس تنشن، فبالتالي مش هيحصل كولابسنج بريشر، فبالتالي الغازات مش هتخرج، لا هيحصل ايه؟ جاز اكستشينج، تبادل للغازات، اللي هو ده اللي احنا بنقول عليه. الفكرة بقى ان البلمونري سيرفاكتنت ده لما بيتكون مش قبل الاسبوع ال 24 من الحمل، يعني هو بيتكون من الاسبوع ال 24 للاسبوع ال 34، فممكن الام تولد الطفل من قبل ما يتكون عنده البلمونري سيرفاكتنت، فبالتالي هيخرج من بطن الام هو مش عارف يتنفس، من الالفيولاي بتاعته مقفوله ومتنيله في 60 نيله بسبب ان هو ما عندوش البلمونري سيرفاكتنت. بيحصل ايه بقى؟ الدكاتره بيقوموا حاطين له في المستشفى جهاز التنفس الصناعي اللي هو الفنتليتور، تلاقي العيل كده اول ما ينزل على وش الدنيا يقوموا حاطين له جهاز التنفس لحد ما يجيبوا له حقنه الكيورو سيرف. حقنه الكيورو سيرف ديت هي عباره عن ان هي وايت كريمي سسبنشن. عشان خاطر تفهم كلمة سسبنشن، كنا أخدنا في السيوتكس إن الأدوية بيبقى ليها دوزج فورمز، يعني كبسولات، إقراص، شرب، قطرات، كريمات، مراهم. من ضمن الدوزج فورمز بتبقى سسبنشن عبارة عن إيه؟ جزيئات صلبة solid particles بتبقى موجودة في سائل في ليكويد، والجزيئات الصلبة أو الsolid particles دي البارتيكل سايز بتاعها حجمها يعني بيكون أكبر من 1 مايكرون. كمان الكيورو سيرف في منها حاجتين، اما ان هي 120، طبعا الماده الفعاله اللي موجوده في الكيورو سيرف هي البروكتانت الفا. الكيورو سيرف في منها حاجتين، اما ان هي 120 مللي جرام من البروكتانت الفا بتكون محطوطه في 1.5 مللي، او 240 مللي جرام من البروكتانت الفا بيكونوا محطوطين في 3 مللي. كمان الجرعة بتاعت البروكتانت الفا بتعتمد على حسب وزن الطفل، يعني هو كام كيلو. بتبقى فيه جرعة مبدئية للكيورو سيرف بتكون 2.5 ملي لتر لكل كيلو. بعد كده بيشوفوا بعد 12 ساعة هل الطفل ده لسه عنده مشاكل في التنفس ولسه عنده لسه محتاج ان هو يعني يبقى عنده pulmonary surfactant ولا لا. لو لسه عنده مشكله في التنفس او لسه محتاج pulmonary surfactant بيدوله جرعه 1.4 ملي لتر لكل كيلو جرام. بيبقى فيه maximum recommended dose، يعني حد اقصى من الجرعات مسموح بيها ان الطفل ده ياخده بتكون 5 ملي لتر لكل كيلو جرام، اللي هو بيبقى ايه؟ بيبقى مجموع الجرعه الاولانيه زائد جرعتين كمان، بتبقى كل جرعه منهم 1.4 ملي لتر لكل كيلو جرام. الهواء بقى لما بيدخل عن طريق المناخير، النوز، بعد كده البلعوم، الفارنكس، بعد كده اللارنكس، الحنجرة، بعد كده التراكية، القصبة الهوائية. طبعا انا كان نفسي ارسم لكم الحاجات ديت، بس انا عشان رسم رهيب فانا اخاف ان انا ادخل التجربة دي، يعني انا اخر علاقتي بالرسم كانت في تالتة اعدادي ورحت اخدت فيه درس. المهم، بس فالحقنه دي بقى بتبقى انترا تراكيه، بيدخلوها التراكيه في المستشفى عن طريق قسطره، كده كده الحقنه دي بتتاخد في المستشفى. ما ترجش الفايل، كده كده هم لما بيحضروا حتى الحقنه دي في المستشفى الفايل بيمسكوه يقلبوه على ظهره ويرجعوه تاني، مش بيرجوه. خليك بس عارف ان الحقنه دي بتتحط في التلاجة. الحقنه دي في منها حاجتين، اما ان 120 مللي جرام من البروكتانت الفا بيكون محطوطين في 1.5 مللي لتر، وده الغطا بتاع الفايل بيكون لونه اخضر. او الصوره الثانيه من الكيورو سيرف بتكون 240 مللي جرام من البروكتانت الفا بتكون محطوطه في 3 مللي لتر، والغطا بتاع الفايل بيكون لونه ازرق. ركز في الالوان علشان ما تطلعش حاجه غلط. وطبعا لازم تكون قاري برضو علشان خاطر تتاكد قبل ما تطلع حاجه للي داخل يشتري منك. بس كده انا خلصنا النهارده ان شاء الله. لو عجبتكم الحلقه اعملوا لايك، ولو ما عملتوش سبسكرايب ما تنسوش ان انتوا تعملوا سبسكرايب بس، وتفعلوا الجرس، واشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه. مع السلامه.